بسم الله الرحمن الرحيم. حياكم الله أخواني وأخواتي في الله في هذه البرامج التي سميناها حقيقة في دقيقة، ونود أن نتكلم في العقائد، سلسلة في العقائد وسلسلة في الفقهيات. أما في العقائد فإننا نريد أن نبين حق الله سبحانه وتعالى على العباد وهو التوحيد، ونحذر من الشرك حتى لا يعذب الله سبحانه وتعالى عباده لأنهم أشركوا به. فإن الذنب الذي لا يغفره الله أبدا ولا يسمح الله به ولا يعفو عنه أبدا هو الشرك، بدليل قوله تعالى: إن الله لا يغفر أن يشرك به، بمعنى إذا مات على الشرك. أما إذا كان الإنسان في حياته فإن هناك مجال لأن يتوب ويعود إلى الله ويؤوب إلى الله سبحانه وتعالى حتى يغفر الله سبحانه وتعالى له. قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف. فلا تتهاونوا في أمر العقيدة، فإن الله حذر عباده ورسله فقال: ولقد أوحي إليك أي محمد وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. هذا خطاب لمحمد صلى الله عليه وسلم يحذره أن يكون من الخاسرين إذا أشرك، فكيف بنا نحن المساكين؟ نسأل الله السلامة.